وين السهرية؟ انا عندي زوج سهريات، يا اما سهريه جينيا مع زوجتي ونعناتها، والا سهريه الاخرى اقل شوية جينيا مع فوشيكا، مع حتى ترقد عزة وخد جنات. صباح الخير دلندا. صباح الخير دكتور. باقي انت في حكايتك الفارغه، صوتك يلعلع حتى الفم البلعس. علاش باش تحبني نحكي في ال prime ولا 13e mois اللي يلزمك تعطيهم لي؟ شنو؟ انت يا اسبوعي كي نجيو نحسبوا ما خدمتش شهر كامل في العام، هذا اذا ما حسبتش bien sûr الفصعات نتاعك اللي انا ما في باليش بيهم. نهار اللي تولي تخدم 12 شهر كاملين وقتها نحكيو في الموضوع. دلندا، من فضلك يعيشك تطلب لي l'hôtel هذايا. حاضر دكتور. وال prime؟ prime؟ prime تاع شنو؟ prime rendement. rendement؟ الله يتوليك يا اسبوعي، تعرف حقك انت تعطيني prime على ال rendement نتاعك. ومنين تعرفها انت كلمة rendement؟ نسمع بها. وش معناها rendement؟ الفلوس بتاعي اللي يلزمك ترونديهم لي. وفيما يخص ال prime زاده، نهار اللي تتعلم مش معناتها rendement وتطبقه ارجع لي نحكيو. دلندا، وين كنا احنا؟ في l'hôtel. في l'hôtel؟ اللي باش نطلبه لك. شو دلندا، كلمهم وعمل لي réservation لل réveillon pour un couple، انا والمدام bien sûr. علاش سهرية ليلة راس العام في اوتيل؟ وعلى تسال؟ لا لا، حابين نشوف قداش قبضت prime و 13e mois باش تخلصها. اسمع اسبوعي، tais-toi خير لك. ريتو دادو، ريت دادو، قل دادو نجمش. تهنى تهنى، غدوة الصباح نسلفك حق سهرية راس العام. وحدك يا دادو يا تحفونة وتطار، والله حشمتني، كل مرة نسلف من عندك وانا ما رجعتلكش من اللي مزرق. ما يصيرش سبعون، ما بيناتناش. عاد قديش برشا راهي العزمة ولات صدق. ايه تجيبك قرابة 50,000. لا لا، يجيو بالضبط من غير ما نحسبوا فلوس غدوة، 463 دينار و500. ما انا خليك كيما قلت انت، ما بيناتناش خير. دلندا، عملت لي réservation؟ ها اي دكتور، سالتهم زاده على les soins ب les algues وكيما قلت لي، وال piscine نتاعهم مغطيه. C'est bien، باش هكاكا ما ننساش المايو نتاعي. وما تنساش ال chambre à air ما تغرقش. شنو؟ حتى يولي مخي معبي بالرصاص كيفك باش نغرق في piscine couverte. حقا دكتور. oui. كي توصل غادي يسال على سي موتيع او كواسيتو عليك، وعلى مدام زينب زيد. تحترمي ها؟ والله دلندا وكان ما جاتش فما حواجز ثقافية واجتماعية ولا après tout، علاش واحد ما يهزش الكاتبة نتاعو سهرية ليلة راس العام؟ عاد يهز خوه الكاتب نتاعو خير، ما فماش حواجز. تعرف انت لو كان ما جاتش فما حواجز عائلية راك ما عادش الكاتب نتاعي من وين؟